لك المية بتسجل يوم مصر. رودخانه هیوه ده 1400 هناك وادي هیوه. أمطار الضبيبية اليوم ما شاء الله لحد 2/1/2022. أمطار خير وبركة أبشركم. تنزل بالك. بس روح فيها. اوه تو هذا ما يشوف سيارة هنا. طبعا اكسترا الغبرة. شوفوا ما شاء الله ذي الخوير الشارع العام. لا اله الا الله، غرقن سياييرنا غرقن.